اوعى تشتري منتجات من بلبن تاني. دي الجمله اللي اتقالت من ناس عايزه تعمل مقاطعه ضد محلات بلبن. ما ازاي يسموا منتج بالاسم ده؟ محلات بلبن اللي هي انتشرت الفتره الاخيره بمنتجات كتيره جدا، والموضوع ده كان بسبب اخر منتج علشان اسم المنتج ما عجبش الناس، والناس بدات تقول ازاي محلات بلبن بتعمل كل اللي بتعمله ده، وازاي بتنزل كل يوم والتاني منتجات باسماء غريبه وتسيء لاي بنت ممكن تكون بتشتري من المحلات بتاعتهم. ظهرت بوستات وحملات مقاطعه علشان الناس ما تكملش مع بلبن، لان المنتج الاخير كان اسمه غريب شويه ولفت نظر الناس. وما ازاي يسموا منتج بالاسم ده؟ طبعا كلنا عارفين ان محلات بلبن الفتره الاخيره اتشهرت جدا بسبب الحمله التسويقيه اللي عملتها، وانها ناجحه جدا في التسويق في الحته دي، وسمت منتجاتها باسماء خلت الناس تبدا تعرف ايه المنتجات دي وتبقى عايزه فعلا. والمحلات كان عليها هجوم رهيب، لان المحلات نفسها كنت بتقف قدامها بالساعات عشان تعرف بس تشتري حاجه من المنتجات بتاعتهم. كل شويه ينزل منتج جديد، من كشري الحلويات للكاساته للقشطوطه للقشطوزه، بقى في شويه اسماء غريبه هم بيخترعوها علشان يشدوا نظر الناس، وفعلا نجحوا في الحاجات دي. بس المنتج الاخير بالنسبه لهم ما كانش ناجح قوي، لانه الناس بدات تبص له على انه ازاي يسموا منتج بالاسم ده، وازاي واحده بنت تقف تطلب من الكاشير منتج بالاسم ده وتقول له انا عايزه كذا. وهقول لكم اسم المنتج ده وانتوا تحكموا فعلا اذا كان المنتج ده ينفع يتقال ولا لا. طبعا انا هتبقى شهادتي مجروحه في المنتج ده، لانه انا بحب جدا الحاجات بتاعتهم وبحب جدا الكشري عندهم. جربته اكتر من مره وكان الموضوع جامد جدا، عشان الطعم بالنسبه لي هو الاهم، وهم نجحوا جدا في الحته دي. بس اخر منتج نزلوا بيه كان اسمه لهاليبو بس يحيح، الاسم اللي حط المحلات بتاعتهم بين قوسين عشان الناس تبقى تبص وتقول ازاي حد يقف يطلب اسم زي ده، وبالذات لو الكاشير واقفه بنت واللي واقف بيطلب راجل، او العكس لو اللي بتطلب هي بنت والكاشير راجل. وطبعا مع احترامي لكل البوستات اللي نزلت وكل الناس اللي عايزه تعمل مقاطعه ضد محلات بلبن، حابب افكر الناس ان اصلا بلبن شركه مصريه وتوسعت على مستوى دول كتير، وفتحت اكتر من 70 فرع جوه مصر. الفتره الاخيره كان عندها تطور بشكل رهيب في كل حاجه، سواء في منتجاتها اللي الناس لاحظت فعلا ان طعمها حلو جدا وبدات تنتشر جدا، لانه في كواليتي عالي وفي منافسه شديده جدا مع اي منتج تاني من بره مصر. بس المنتجات بتاعتهم خدت اعجاب الناس كلها، وفعلا الناس كلها بدات تجربها. الطريقه الثانيه للنجاح في الموضوع ده ان هم نجحوا في الحمله التسويقيه بتاعتهم. بسبب الاسماء الغريبه اللي هم نشروها على المنتجات بتاعتهم، الناس اهتمت وبقت عايزه تعرف هو ايه المنتج ده، وناس على السوشيال ميديا نشروا البوستات بتاعتهم عشان الناس ما تشتريش منهم اي حاجه. بس صناع بلبن ردوا رد خلوا الناس تغير رايها، والبوست اللي انتشر كان بيقول بلبن زودتها والموضوع بقى منتهى قله الذوق. موضوع ان بنت محترمه بنت ناس قوي او اي امراه مهما كانت تروح لمحل زي بلبن وتقف قدام شاب تقول له عاوزه واحد ملهلب قوي يح او قشطوزه او متشخلعه او مسخسخه وغيرها، دي اسماء بدون تسويق، قله عقل وقله حياء منكم ومن اداره المكان. بناتنا لازم يتمنعوا عن الالفاظ دي، وحتى فكره قبول او استخدام الالفاظ دي، لان ما ينفعش بنت مهما كان سنها وتربيتها تقف قدام شاب تقول له كده، شيء في منتهى الخجل. بس في الاخر هم ردوا رد تاني خالص، خلوا الناس كلهم يغيروا رايهم ويغيروا وجهه نظرهم عنه. بلبن ردت على صفحتها الرسميه وقالت بخصوص موضوع لهاليبو يحيح، انا كنت بكتب بخصوص موضوع الاسامي اللي منتشر بقاله يومين، وبغض النظر بقى هي حمله ممنهجه ولا صدفه، حبينا نقول كلمتين بالبلدي ومن القلب ومن غير بيانات ورسميات. اولا الحمد لله على النعمه الكبيره اللي احنا فيها وتوفيق ربنا الكبير لينا في كل الدول العربيه اللي فتحنا فيها واللي كنا واجهه مشرفه فيها، وبنفخر اننا براند مصري 100%. ثانيا احنا محل حلويات يا جماعه، يعني الموضوع في الحقيقه بسيط جدا، بس عشان النجاح والفروع كتير فتلاقي الكلام عننا كتير الحمد لله. لكن لما تلاقي مطعم عنده فرع ولا اتنين مسمي سندوتش الفياجرا، ده اللي عادي خالص طبعا وما فيهوش افساد للذوق العام، وحضرتك بتروح تطلبه عادي. ثالثا الاسامي عندنا من باب التهريج معظمها بيكون صدفه مرتبطه بحاجات حصلت اثناء التجارب من وجهه نظرنا اللي ممكن ما تكونش مقنعه بالنسبه لك. فمثلا فكره اسم المنتج اللي عليه الضجه كان هيتسمى لهاليبو بس في الاول على اساس ان العجين سخن من بره، وده مش العادي في الايس كريم. بعد كده اتضاف كلمه يحيى على اساس انه ساقع من جوه، وفعلا الموضوع بالنسبه لنا كان تهريج تماما، مش مقصود بيه اي حاجه، كنا شايفينه اسم مضحك، افيه زي قولي لي يا محاميح وكده. الموضوع بسيط وتافه واتجاه كوميدي. رابعا بجد كل اللي بيحصل وبنشوفه في التلفزيون وعلى النت واسامي منتجاتنا هي اللي بتفسد الذوق العام. اسامي منتجاتنا اللي عامله ازمه اخلاقيه لدرجه ان انت بتدعش لمقاطعه مكان اكل عيش ليه اكتر من 70 فرع في مصر، يشتغل في ارباب اكتر من 20,000 اسره. كان ممكن تكتفي على فكره انك ما تطلبش المنتج، بس لان في حاجات اخلاقيه كتير قوي محتاجين نتكلم فيها اهم من اسم منتج ايس كريم في السوق مش على هواك، لكن تطلب بمقاطعه مكان اكل عيش الناس دي كلها. والراجل حاسس ان الموضوع مش منطقي حبتين ثلاثه. واهم حاجه قالها خامسا احنا اسفين لاي حد شايفنا غلطانين وحاسس ان احنا فعلا عاملين ازمه بسبب اسم لهاليبو. من النهارده قررنا نغير اسم المنتج خالص لاي اسم يرضي الجميع ويكون في الصالح العام،
ممكن نلغي المنتج خالص عادي. اخيرا احنا بنتقي ربنا في اكل عيشنا، والحمد لله قصه نجاح مصريه في 8 دول عربيه باكتر من 180 فرع واكتر من 40,000 مصري شغال في المجموعه دي سواء داخل مصر او في الخارج. عندنا اخطاء تشغيليه ومشاكل شغالين على حلها، وبنسمع لكل النقد وبنحاول نحل كل المشاكل، والحمد لله مستوانا في تحسن مستمر في كل حاجه، وبنشتغل على كل اخطائنا وبنتعلم منها ومش بنكابر، وعشان كده الحمد لله ربنا بيكرمنا. ولسه قدامنا كتير وعندنا خطة تطوير وتحسين لكل حاجة، وبنشكر ربنا ومن بعده كل الناس اللي بتساندنا وكل اللي بينتقدنا نقد بناء بيساعدنا اننا نكون احسن. عارفين ان الكلام طول، بس كان لازم نفضفض وبنعتذر لكم مرة تانية، ونتمنى محدش يكون زعلان مننا. وانا بصراحة شايف ان الرد ده كفيل جدا ان الناس كلها تحترمهم وتقدرهم، لان هم ناس بيقدروا اراء الناس وبيشوفوا ايه اللي بيزعل الناس وبيحاولوا ما يعملوش، ولو غلطوا بيعتذروا عادي جدا وبيعترفوا بغلطهم، مش زي ناس كتير جدا تانيين. انا شايف انه بلبن جامد جدا وكل منتجاته جامدة، ولازم نحترم الكيان المحترم. انا عادل مجدي، شيل كتير للموضوع ده عشان بلبن فعلا يستاهل الاحترام. واكتب لي رايك في كومنت في اي منتج من منتجات جربته وايه اكتر حاجة عجبتك.